اليوم انا بدي اقول لكم شو هو سر جمالي. انا شايفين مثل ما نكون شايفين ما حاطه مكياج، ما حاطه شيء، جمالي طبيعي. بتعرفوا ليش؟ بتعرفوا انتوا ليش؟ لانه بشرب حليب وباكل معه اريو، اريو كتير طيب. بنصحكم بالكل انكم تاكلوا اريو. بس بشر كتير. نصيحة من انشي انكم كمان تتحمموا بالحليب. الحليب كتير صحي، كتير مفيد، وبالاخص اذا كان طبيعي. شو طيب الاريو مع الحليب. عشو بتعملوا لي follow وبتسبوني ليه؟ وبتسبوني ليه؟ ليه بتسبوني يا اخوات ملحقولة ملحقولة؟ ليه بتسبوني؟ انا شو عملت لكم؟ بتفوتوا لعندي وبتعملوا لي follow وبتسبوني يا اخوات الها. ليه بتكرهوني؟ انتوا رجال كلكم ما الكم امان. انا كنت مخلصة، عشت مع رجال سنتين، ما طلعت بولا شب، بس لانه شوي بينت بزازة على ال live تركني. كلكم قلتوا رجال اخوات، وما بنصح انا حدا يحب واحد غني مع مصاري بيتحكم فيكم. انا انجي، انا انجي، ماني حيلا. يه بالاخير انا رح موت، يا انتحار يا بدي حدا يقتلني من وراكم. انتو رجال كلكم خاينين، كلكم كلاب. العمى وانت يا شراس وانت يا حيوانة، عشو بتغاري مني يا متحولة؟ منك معروفة لا زبيان او شب او بنت. اف الحياة شو صعبة معكن انتو، بس لانه مشهورة وطيوبة وحلوة وطويلة. يعني اذا الله خلقني حلوة شو بعمل؟ العمى. وانت يا نانسي كيف ما بتسألي لمين الاغنية؟ الاغنية هي لإلي، انا اشتريتها من مخرج قبل ما انت تنزليها، وهلا رح سمعكم اياها ليشوف الشعب هي لمين الاغنية. شفتي يا نانسي؟ شفتي يا نانسي؟ حتى انت جاي ضدي مع الشعب. ولو ولو.